إذن معنا هذا القيدوم السيد محمد بوقنطار، الرجل السياسي المحنك هنا ببروكسل. السي محمد بوقنطار، مساء الخير. مساء الخير السي الصمدي. يعني السي محمد بوقنطار، انت رجل تبارك الله عليك، عندك معرفة قوية جدا في جميع المسائل، حتى في الرياضة، ان الرياضة عندها دور كبير في المجتمع. انت كنت كتسمع البرامج الرياضية في اذاعة المنار، اليوم ما كتسمعهاش، علاش؟ اولا فيما اسمع le savoir، معرفة عندها الحدود ديالها، وكل واحد عنده امكانيات تقدر تكون ضعيفه، تقدر تكون قويه، تقدر يعني، ولكن ملي كدير واحد الخلاصة كتلقى كل واحد كيهتم بالرياضه. ها كاين عيالات في الدار ما تيخرجوش وكيشوفوا الكره، ها كيشوفوا الرياضه. وانا شفت واحد البرامج ديال واحد المراة كبيرة كتهضر على الوداد، ها وكتهضر على بن جلون اللي اسسها، وكتهضر. انا كنشوف غير المراة قارية والو كبيره، فهمت؟ المهم فيما يخص هنايا كانت عندنا فرقه خلقناها، كان عندنا ال local في chaussée de Ninove، ها. L'Union sportive marocaine، وكان كيترأس هذيك الساعة، كان كيترأس الشرادي عبد الرحمن، كان خدام في النقابة، فهمتي؟ كان عندنا المقر تماك، وكنت انا ديما غادي معاهم نمشيو نلعبو، فهمتي، الى اخره. المهم كنمشيو نلعبو les matchs وكل شيء، وكنا كنديرو واحد المجهود باش غدا يطلع واحد الجيل. وهذاك الجيل اللي كاين يلعب تماك راه عندي التصاور ديالو، شي خطره غادي نجبدهم. كان معنا العربي اللي كان يلعب مع الكاك، اسمه بالعربي، كان gros joueur، جا لنا خدم في الترام، كان يلعب معنا هو، كان يلعب معنا خلال، كان يلعب فيها الخلال، كان يلعب في واحد العدد ديال les joueurs. عبد اللطيف خلال. اه oui. عبد اللطيف. اه، باقي عندي التصاور ديالهم، اه. فهمتي ولا؟ بدينا كنحركوا. هاد السنوات هادو في الستينات ولا السبعينات؟ نقول لك في السبعينات. اه، ما الفرقة غادية كانت في l'APCA، عرفتي l'APCA؟ l'APCA، نعم. كنا اعضاء في l'APCA الى اخره، كان عندنا l'entraîneur، كان عندنا ولكن كان عندنا واحد الاهتمام بانه بغينا ديك الفرقة تمشي بعيد. راه ماشي شي وحدين جاو من اللور، ياك، جاو من اللور، واحد جاي باغي يترشح، واحد باغي يدير، باغي يستغل الكره، واحد باغي يستغل حتى يعني الكرة. باغي يترشح، فاش كتكلم سي محمد؟ وحتى كاين اللي خلط السياسة بالرياضه. الكره. لا، باغي دير الرياضة سير اخو بعد. كتقصد به هذا اللي الرياضة محمد، اسمع، الرياضة ملك ديال الجميع، ملك ديال الجميع. ما تجيش انت باسم الحزب تاعك ولا باسم هذا تخرب. خلي الكره نقيه. الان كاين دابا ناس اللي خصو فرقه الكره يستغلها، ياك، باش غدا دوك الناس ها ديال ديك الفرقة يصوتوا عليه ولا الانصار، وراه مشى داك العهد وما يصوتوا له حتى واحد. ها لازم المغاربة راه بقاو طلع جيل اخر اللي كيحتقروه بعضين، ها فهمتوا؟ لا، انا كنشوف مع انا ما نكذبش عليك، القضية ديال هاد البرامج الرياضيه، طرح لي واحد السؤال كان غادي نرجع عليه: واش باقي كتسمع ديك الساعة اللي كانت مخصصة ولا ساعتين اللي كانت مخصصة الاذاعه، اللي كنت انت كل اسبوع كتهضر على الافراق ديال المغرب، الفرق ديال المغرب، كتهضر على ديال هنا، كتهضر على كل شيء، كتهضر على les joueurs القدام، ça veut dire tu attires، فهمتي؟ الواحد كيولي كيهمو، كل واحد واش كيهمو في ذاك البرنامج. واحد باغي يسمع التاريخ ديال اللاعبين القدام، واحد باغي يعرف niveau la courbe كيفاش كتطلع، فهمتي، ال parabole ديال les joueurs هنا في بلجيكا، واش طالعه ولا هابطه، واش كاين الناس اللي بداو عارف كيلعبوا كما احنا في المغرب كانوا كيلعبوا في الاحياء، ها تولاو des grands joueurs. انت كنت كترتاح للبرامج الامس؟ القضية ديال لا، البرامج ديالك كانت مقاده بزياده، موزونه، كتفهم في الكره. انا خص يكون عندك واحد اللي كيفهم الكره، ماشي n'importe qui، فهمتي، n'importe qui عاجي هاك ميكرو هضر. فهمتني ولا؟ بحال دابا اش كاين؟ ما كنسمعها كاع دابا، جات باقا ولا ما بقاتش. انا ملي ما بقيتيش بقيت كنسمع هذيك الاذاعة كاع بتا، فهمتي ولا؟ اولا ولو كانت تاعت الاذاعة كانت ملك تاع الجالية المغربية، ها كانت ملك ديال الجالية المغربية، يعرفوها، يعرفوها بعد حاشاك الناس اللي ليس لهم مستوى ولا تكون حتى في الاخبار ولا في الاذاعة ولا في la presse. تا وليت كتشوف واحد البارح كان معروف انا في الشارع، انا يجي شي واحد فيهم يواجهني، انا نبغي يواجهني في التلفزيون، يجيو هادو اللي تيخطبوا هنا يجيو يواجهوني. شنو تقصد بالبرامج الاجتماعية؟ وكل شيء. نعم. والو حلقة. حلقة. حلقة جامع الفنا، في جامع الفنا، جامع الفنا كاينش ناس اللي عندهم مستوى ديال الصحافة. الاخوان دابا الجزائريين خلقوا اذاعة راه غادا تديع، ولكن في des journalistes professionnels. خلينا اللي قراو هنا اصدقاء كنعرفهم مزيان، اللي عندهم تكوين قد السخط. انت سي محمد بوقنطار اللي المؤسس ديال الاذاعة، هذه الاذاعة ديال غير مرتاح في هذه البرامج هذه. انا غير مرتاح. انا من شوف قال لك faut donner à César ce qui appartient à César. لو كانت اذاعة في المستوى، ها ومولاها اللي كيدير البرامج الرياضية في المستوى، ها كما قال تشرشل كتب les mémoires ديالو، ملي كتب les mémoires ديالو كان في الحرب مع من؟ مع رومل، ها عدو ديالو، كان العدو. قال لهم je m'incline devant Rommel، ها لان كان رومل نازي ياك، ولكن كان في المستوى، اعترف به تشرشل، اعترف به في les mémoires ديالو. وكان هاد الناس نقول لك ما يمكنش نهرس واحد هو كي ولا غدا نجي نهرس واحد اللي هو في المستوى نهرسو، لا ما كاين حتى واحد. خصوصا انهم تامروا. ما كاين انت بعداك اللي كنتي في المستوى في هذاك البرنامج الرياضي وكنتي مفتح بعداك، ماشي زعما واخا واحد ما كيتفاهمش مع هذاك الجبروت اللي كان تماك، انت لا كنتي عندك علاقات مع جميع الناس، مسؤولين سياسيين غير سياسيين، جمعيات، ناس ديال الجمعيات، ناس. حضرتي كذلك الحفلات ديال الرياضة اللي قدمتها. والله ما يديرها واحد اللي قال لك يديرها جيبوا لي نعرف، فهمتي ولا؟ داكشي اللي درتيه وداك وسمعتي المغرب العربي، انا باش عجبتي ليا لقيت جامع المغرب العربي، السفارة المغرب، الجزائر، تونس، ياك؟ لان علاش كاين واحد الخليط ديال اللعابه اللي هما فيهم جزائريين فيهم مغاربة اللي des bons joueurs اللي كيستاهلوا شي حاجة، ياك؟ انت جمعتيهم tu as bien fait. والله القسم ما يقدروش حتى السياسيين الكبار في المغرب. كيفاش جاك الخطاب الافتتاح ديال الحفل؟ كان في المستوى، راه عندي مسجل عندي. هذا بلا ما c'est pas pour te faire des fleurs، هادشي بصح. ونبغي شي وحدين يسمعوا هادشي، هاد المتسلطين تسلطوا على الهجرة، خرجوا على الهجرة، النتائج راه كتشوف فيها دابا، فهمتي ولا؟ ها راه كتشوف النتائج شنو هي، شتي النتائج كي دايرة كنخلصوا فيها. ولكن حتى ال parti ديالك السي محمد اللي هو parti socialiste خرج على هاد الجالية وعلى هاد الراديو هذا. اخي اسمح لي، لان هذا اللي كان من الرياضة جا venu pour booster sa campagne. Le parti socialiste البلاد كهربوا منه تقريبا هنا فاتت المولمبيك partout. راه المشكل هذا هو المشكل اللي وقع، اللي جاو ما عندوش تجربه سياسية ولا تكوين سياسي والو. ها الحمد لله انا بغيت نجندهم غير على قضية الصحراء، قال لي هاد les élus d'origine والو، قال لي ادخل سوق راسك، حنا خاطينا. شنو الكلمة ديالك الاخيرة اللي غادي يشوف هذا الفيديو وهاد الجالية ديال المغربية اللي صراحة تحرمت من البرامج الرياضية في اذاعة المنار؟ اخي هذا ما تيعنيش بان الواحد يطوي يديه ويرقد ويسكت ويقبل. ويقبل هاد الديكتاتوريه تفرضت عليه هنايا. هنا في بلاد ديمقراطية تفرضت عليه واحد بيع اذاعة اللي ما عندوش الحق يبيعها، ولا من يتكلم ولا من يفتح. مازال السفارة تاع المروك يمشي عندهم السفير هاد الجديد ولا القديم، لا القديم بالله كان بدا بغى يخدم مسكين ولكن ما لقاش، فهمتي؟ اما هاد الجديد غنشوف واش غادي يدير، راه بدلوا القنصل العام ولا شنو، غنشوفو تا هو واش غادي يدير. ولا قال لك le malade est le même، c'est le diagnostic qui change. عرفتي ولا؟ Le malade est le même، c'est le diagnostic qui change. Ça veut dire que المريض هو المريض، ياك؟ ولكن كل خطره، خطره يقول لي فيه الكبده، خطره يقول له فيه الريه، خطره يقول له فيه داك، وهي هذه ديالنا حنايا، فهمتي ولا؟ Le problème كيتخص لو كانت الجالية واقفة على رجليها كنا نحاكموه، قدموه للمحكمه. قدموا المحكمة وقدموا ديك اللي تعاونوا معاه. انا راه دوزت معاه سنين في المحكمه، الحاج، مع بو ما يسمي بذاك الجبر سنين، وكيوقف خمسة المحاميين، كل واحد يعطيه ما شحال تاع الفلوس. حتى ذاك المحامي راه قلتها لكم، ها حتى المحامي ديالنا مسكين دوغري هو باقي حي، مشينا وياك عنده، كان كيدافع عنا فابور، ما عندنا فلوس. هو ما كاين اطلق، خاصو يبقى عبد بوحدو باش استولى على ديك la publicité، ولا لا لا لا، لا اخبار ولا اعلام ولا هجره ولا فرقه الكره، ولا كيهمو هو ديك La publicité. La publicité اللي كتهمو، la publicité، خاصو يدخل الفلوس، ولكن لا صافي. جالية ناعسه. اسمع، انا ملي كنت في الاذاعة Culture، ها صافي وليت منتخب، بعد حطيت فيها واحد فادي بن عدي، هو اللي كان مقابلها، ها صافي جمعيه، ها ماشي تكون اللي مشيتي كاين عتا، ها كاين عندها. هذا هو المشكل، لانه كون بدلك انت بشي واحد احسن، ها غادي نقولوا نقول لك السي الصمدي je m'excuse، هذاك il est plus. كيبدل لك بواحد الانسان جاي الغرض ديالو الشخصي و هذا اللي جا انا ما كنعرفوش، ولكن كيوري على مصلحته. اش كيوري؟ كيوري زعما انا نقولها لك، راه بلاصة فابور كان المغاربة ما كيخدموش فيها، تقول له فابور يهرب، خاصو الفلوس، خاصو حبه، فهمتي؟ صافي مرة كاين ما يدار هنايا، هكا حنا 500,000 تاع المغاربه. وكثر وكثر. وكثر، شوف فاهم. 500,000 في بروكسل. راه كنقول لهم ولا بلاص انا سير، لا بغيت معك حتى 2000 سير جبعة، دير لهم شي حاجه، والو، حنا مع الاسف. دابا كاين بعض المذيعين ولاو كيطلبوا كيرغبوا بعض الناس يخليو لهم يسوي هاد المكانه. Qu'est-ce que tu veux؟ الوقت اللي كانوا والله يرحم باك. حرية تامة وعندهم جميع المسائل في يدهم. يا سيدي. ولاو دابا. يا سيدي، راه ما كتسمعش انت les critiques ديال الناس. ما كتدخلش لبيوتهم وتهضر معاهم وتقول لهم كيفاش كتشوفوا هذه الاذاعه، ويعاودوا لك، انا كيعاودوا لي. اش كيعاودوا لك سي محمد؟ واخا بالك غادي نبدا نقول، غادي يقول لك هذا كيهرس فيا. والله القسم تيقول لك بغيت نقولها لك، غادي نقول لك، غادي يقول لك هذا كيطلق بينات ديالها، وتيقول لك اصاحبي فين ما كان شي واحد، ماشي زعما هي السوميتي، علاش كتخدم، علاش كتحمل، علاش خدام كتشطب، لا، خدمة ما فيهاش عيب، ياك؟ ولكن الانسان المناسب في المكان المناسب. الرجل المناسب في المكان المناسب. كاين اللي ما عنده علاقة صعبة في الصحافه، شحال خصك تقرا باش تخرج من كليه الصحافه. كنعرفوا بلا اللي vraiment professeur راهم خدامين شي مع البلاد، كاشي مع هذاك في Le Soir، partout. واحد جاي من اللور حتى كنحل انا التلفزيون المغرب، كنشوف واحد مجتمع مع قناة 2M، مع des journalistes professionnels، و كنقول يا اعوذ بالله، يا عجب، ها مالو؟ قال لك كيمثل المنار مع من بارك مع الاخر، كن نحشم نمشي نبارك مع الناس البساطة بحالي. القناة الاولى، في القناة الاولى. الناس البساطة بحالي، يقول لهم حنايا بحال بحال، ما عندنا لا الدبلوم تاع الصحافة ولا والو، غادي نبريكوليو، ياك؟ هذه الناس كتعرفها. اخوانا سمحوا لي، ما كاين والو، حنايا ما كنعرفوا والو، ولكن بغينا نديروا شي حاجه. يمكن يجوا ناس اللي عندهم كفاءات اخرى اللي غادي يسيروا هذه الجاليه. واش فهمتوني؟ او اذا السي محمد بوقنطار من المؤسسين ديال هذه الاذاعة هذه، غاضب كل الغضب على هاد البيع والشراء ديال هذه الاذاعه، وزيد على ذلك البرامج ديالها ما كيسمعهمش، ماشي مرتاح لهم. ابدا، بما ندخل معك في التفاصيل. عرفتي وكان عرفتي الاذاعه، انا كنسمع شي قناة ياك كيعجبوا لي، ها كيعجبوا لي، كتعجب لي القناه. دابا كتعجب لي قناة المغاربية ياك. علاش المغاربيه؟ الناس كتليفوني، كاين اللي كيقول مزيان، كاين اللي كيقول خايب، كاين هذا، كاين واحد النوع ديال، فهمتي، كتسمع المستوى ديال الناس، كتقول كاين اللي المغاربية في المقر ديالها في لندن. وراه كتلقى ناس، هذا دكتور، هذا ماشي متقاعد، هذا مهندس، هذا ده، هذا expert. ها كتقول تيا هو راه ملي كيسالي البرنامج كطيح مع راسك devant un verre de thé وكتبقى analyser ها ديك الاقوال وديك المشاركة وكل شيء. كتقول كتعرف ولا قال لك ملي كتقرا واحد الكتاب واخا يكون ديال واحد اللي هو يميني، حيت حنايا فينا واحد القاعده، حنا ضد le savoir. ملي كتقرا كتاب فيه des milliers de lignes، خير ياه كتلقى سطر صحاح، عمرك تقول راه كل شيء هذا الكتاب كاتبه هذا. تقدر تقرا وتلقى سطر صحيح، فهمتي ولا؟ نعم. قد تقول هذا السطر غادي نستافد منه، هذا قريت 1000 سطر لقيت سطر اللي معقول. C'est comme ça الاعلام. اذا السي محمد بوقنطار كنشكرك على هذه المشاركة ديالك، وكان كنقول لك مرة أخرى كلمة أخيرة في حق الجالية وفي حق هذه البرامج وفي حق الرياضة. احنا دابا الجالية ضايعة في هذه البرامج هذه. نعم. دابا خرجت من ال conseil communal، كانت الدنيا حادة اليوم، فهمتي، عندنا حادة اليوم الخمس، حادة على المشكل اللي وقع. هذا غادي نجيو نطرقوا له ان شاء الله لاحقا. اللي وقعات وداك الشيء و la presse كانت على الجهل، la presse كانت على الجهل. بقيت انا كنشوف، قلت انا باغي نهضر ولكن فين؟ باغي ندخل البيوت ديال الناس ياك. باش بيوت ديال الجالية ديالنا. إيه، باش يسمعوا، وقول نمشي نهضر، نديروا شي لقاء مع اخوان اللي بحالك اخرين ياك، ونقولوا انا غادي نمشي نتكلم ياك، ها الموضوع شنو هو كاين، وحتى نتفقوا عليه. الا قالوا لي لا لا ما نمشيش، فهمتوا ولا؟ ماشي داك الشيء ارتجالي، او كل واحد غادي يخطب بوحدو، او كل واحد غادي يهضر بوحدو، او كل واحد غادي يدير بوحدو. هنا بحال سوق عكاظ، بحال سوق عكاظ هو هذا، ولكن شكون اللي خلقو؟ خلقو بحال هاد الاتباع اللي باعوا الاذاعه. كان كيفكروا يقول لك هذه وسيلة ديال الاعلام غادي نحتاجوها، فهمتي، غادي نحتاجوها واحد الوقت باش نتكلموا مع الجاليه، باش ندخلوا نهضروا مع الجالية عبر هذا القناه، عبر هذا الراديو، فهمتي. كنفكرها في جيبو باش كتيبة. ماشي غير هو بوحدو، حتى اللي تعاون معاه. واللي تعاون. قال لك l'action publique s'exerce sur l'auteur et ses complices، المجرم والمشارك في الاجرام كيتحاسب. شكرا جزيلا سي محمد بوقنطار، كنتمنى لك الصحة والعافيه، شكرا.